Tung tung sahur, tung tung sahur. لورينا كابتشينو، انت واخواتك الاربعه لازم تضلوا حدي عشان ما يكمشكوا تونج تونج ساتور، okay؟ يا بودي، تونج تونج سهور فات على هاي الغابة وبيكمشن. لك شو عم تحكي عن جد فات؟ لا، وين رايح؟ لك خليه فوق. لا لا لا، انت شو عملت؟ لك شو عملت؟ خليتهم يهربوا، هلا كيف بدك مشن؟ شو بدي أعمل؟ شو بدي أعمل؟ لازم أنا أهرب من هون. يا الله، هذا تونج ساهور إذا كمشنا ما بعرف شو حيعمل معنا. أخواتي أخواتي، وين رحتوا؟ وينكم؟ إنه وين ما نروح حتى تونج ساهور بده يجي علينا. خلص اتركنا بحالنا. كيف بدك مشن؟ يا الله، قلت قول لي. يا الله، بتعرف شو بده يسوي هلا تونج تونج ساتور إذا اجوا كمشهم؟ وينن؟ وين راحوا؟ اخواتي وين رحتوا؟ وين رحتوا هيك وتركتوني؟ يه، بطل في حدا معي، كيف هيك؟ شو بدي اعمل؟ وين بدي اروح؟ ليش تخوفهم؟ لك ليش؟ تونج تونج سهور كان عم بيلحقني. يا الله منك. اخواتي سامحوني، لازم انا كمان اتخبى. ما راح اقدر اطلع، لا لا. هلا تونج تونج ساتور رح يجوا يكمشهم ويلقطهم واحد واحد. يا الله، لازم يكمشهم قبل ما ولك روح من هون، روح من هون، روح. يا الله، هلا صار اكمشهم، لازم اكمشهم واحد واحد. شو لازم اعمل؟ لازم اركض واروح من هذيك الاتجاه. خلص لازم اقعد هون انا، هذا المكان كتير منيح، لازم اتخبى هون ورا الشجرة. بالورينا كابتشينو، ازرق احمر اخضر، وينكو؟ يا الله، تونج تونج ساتور هلا بيجي. لك انا لازم اكمشهم واحطهم بالسجن عشان ما بيسمعوا الكلمه، كل حق خالد. يا الله، لازم اروح على ذاك الاتجاه او هذا الاتجاه، مش عارف. مين بده يساعدني؟ مين بده يساعدني؟ يا الله. أظن إذا قعدت هون يمكن ما يلاقيني هذا التونج سهور. بالورينا كابتشينو، بالورينا. يا بودي مالك؟ ليه عم تصرخ؟ شو في؟ شو مضيع؟ قل لي احكيني. ولك هذا خالد الغبي. شو ماله؟ كان عم يلحق تونج تونج ساتور. إيه؟ وفجأة اجى لعندي خبرنا وبالورينا كابتشينو واخواتها هربوا. هلا بكمشهن، بس يكمشهن رح يدمرهم. بس انت شو تساوي؟ عم تدور عليهن يعني؟ مثل ما عم بحكيك لازم تساعدنا وتعمل شيء لأنه طيب ماشي حساعدك. يا الله يا حمادة. خلص روح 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 شوي بس اصحى، اسمع خلص انا رح ساعدك، ما تخاف وما تبكي عليهن، بس لازم تعلمهم وتربيهم ثاني مرة عشان ما يهربوا. طب كيف بدنا نلاقيهم؟ في عندك خطة؟ ما بعرف، ما عندي خطة، بس لسه احلى الا ما نلاقي خطة ونلاقيهم ونجيبهم. بتعرف تونج تونج ساتور؟ بعرف هذا كثير خطير ويمكن يأذيهن. طب خلينا نروح، روح. يلا امشي خلص، تعال انا بساعدك. هذا المكان علوني، يمكن إذا قعدت هون ما يشوفني. Tung tung sahur, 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 tung tung sahur. أخواتي أخواتي، أنا خايفة كثير هون. Tung tung sahur, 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 tung tung sahur. يا الله، سامعة صوت بودي، شكله توك توك ساتور هذا هجم عليه. Tung tung sahur, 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 tung tung sahur. شو عم بيصير برا؟ شو عم بيصير؟ يا الله يا بودي، تخبى منيح منه. يا بودي راقب لنا، راقب لنا، شو بعده ورانا هذا تونج تونج سهور؟ هذا خطير كثير يا حمادة. لك ايه، ما احنا هربنا منه عشان هيك، شو بدنا نعمل؟ خايف يجينا من ورانا، يجي من قدامنا. هلا هو اختفى يعني، ما عادش بين؟ اختفى ولا ما اختفى؟ لك اسمع يا حمادة كيوبر، انا خايف على بالورينا كابتشينو واخواتها. بتعرف اذا مسكهم شو رح يسوي فيهم؟ طب ما هو كمان اذا مسكنا احنا شو رح يسوي فينا؟ انا ما بخاف يا حمادة كيوبر، بس انا هربت. طب ليه هربت؟ انا ماسك عصاي. طب ما هو دايما معه هاي العصاي، ما انت بتعرف. لا، احنا لازم هالمرة نيجي احنا من وراه ونضربه. طب يلا، عندك خطة يعني؟ ما بعرف، هاي الخطة الوحيدة اني نضربه من وراه، بس انا خايف يجي يقدم عليهم بالورينا، يجي يقدم عليهم توك توك ساتور. طب شو بدنا نعمل؟ تعال معي، لازم نمشي شوي شوي، تعال. طب يلا انا جاي جاي، يلا يلا. ايه ايه ايه، يلا يلا. تخافي، رح ساعدك، ما تخافي، انت بايدي امينه. يلا تعالي. يلا روح روح خلينا نوديها. Tung Tung Sahur. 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 Tung Tung. لازم نركض نحطه بالسيارة عشان انقذ البقايا. ايه ايه يلا روح روح. سيارة الشرطة. بسرعة بسرعة. يلا ماشي وراك بسرعة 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 بسرعة، اركض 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 اركض. ايه انتبه للخيط هذا الخطير اللي قبل شوي كنا نقع فيه. بسرعة بسرعة. يلا روح. حمادة. تعبت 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 تعبت. ما تتعب، لا ما تتعب. يلا حطها بالسيارة حرام. يلا اقعد بالسيارة، اقعد. اقعد بالسيارة يا أخت بلورينا كابتشينا. خلص اسمع، خليه خليها. ايوه. خلاص خليها تنام تنام. يلا خلينا نشوف الثاني. خلينا نروح نشوف الثاني. يلا روح انت بعد بعدك حافظ وين شفت على الكاميرات؟ ايه روح بهذاك الاتجاه، روح. يلا خلينا نروح، خلينا نروح، يلا يلا. فوت جوا بسرعة، فوت فوت. من هذا الاتجاه؟ انا متأكد انه هو جوا. طب ما ايش صارتنا من هون؟ بلورينا كابتشينو ما بعرف وين هو. ايش صارتنا من هون؟ ليه ما فوتنا لهون؟ انت متأكد في حدا هون؟ عندي احساس، احساسي هيك بقول لي، احساسي بقول لي هيك. معقولة؟ شفت؟ شوف شوف. شو؟ هون هون هون. هذا الاخضر. طب وين بلورينا؟ بتعمل فيك هيك؟ تونك سهور، تونك سهور. وين بلورينا؟ سامع شو عم تحكي؟ ايه بلورينا البيضة وين الأساسية؟ ما بعرف. ما بتعرف. ما بتعرف. سيارة الشرطة عشان نحميك. يلا امشي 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 قدامي انت امشي. قاعد ببيت أخضر زيه. ايه هو كان عارف حاله يتخبى بس ما بعرف شو اللي صار معه. يلا روح روح. انتبه انتبه الخيط الازرق. بسرعة اركض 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 اركض. يلا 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 يلا. معك معك. لازم نحطهم كلهم بسيارة الشرطة. ايه ايه يلا بسرعة. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. بسرعة بسرعة. يلا قلت لك وراك والله وراك. يلا يلا. اقعد. زبط زبط الوضع يا شرطي. يلا. يلا خلينا نروح. اللي بعده اللي بعده اللي بعده. يلا روح روح خلينا نروح، يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. حمادة تيوبر انا ما بعرف اي اتجاه هذاك، بعد في بلورينا الاصلية والحمراء الاخوات. ما انا كمان لو بعرف يعني كنت، بس ما انت ابو الكاميرات. خايف يجينا من هون او من هون. تونغ تونغ ساتور أو معقول؟ وين نروح؟ ما بعرف. ها؟ شوف حمادة تيوبر. في شيء احمر. في شيء احمر هناك علي، هو وين؟ ما بعرف الالوان انا. هو بينادي إن كان شي حدا لون احمر؟ لك انا من زمان شفتها عن بعيد بس ما فكرت انه يكون هي بني ادم. يا الله. لازم نوديها على المستشفى. طيب يلا احملها احملها. يلا قوم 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 قومي قولي بسم الله. احملها احملها، خلينا ناخذها اول شيء على سيارة الشرطة. شوي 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 احملها. تعالي تعالي. يلا يلا. بسرعة. Tung Tung Sahur. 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 لك بسرعة بسرعة. يلا يلا يلا. هي مش بلورينا. هاي اختها صح، كمان اسمها بلورينا بيكون. بسرعة بسرعة. بسرعة. هاي البلورينا اللي معك كثير ناصحة. اسمع اسمع، هاي البلورينا وضعها غريب، لازم نحطها بالسيارة الكبيرة. تعال. طب يلا يلا خلينا نروح على السيارة الكبيرة. يلا يلا. بسرعة بسرعة. يلا يلا. فوتي فوتي. علمها علمها كيف تفوت لأنه راسها كبير. خلص فوت هيك دفش. يلا يلا. يلا اللي بعده، بعد في بلورينا الأصلية. طيب بعد في وحدة صح؟ يلا يلا روح. خلينا نروح عندها يلا. بلورينا الأصلية وينها؟ ما بعرف. بلورينا. أنا ما بعرف. بلورينا كابتشينو. كابتشينا كابتشينا شو اسمها؟ بلورينا كابتشينا. ايوه كابتشينو اسمها. معقول يعملها شيء؟ دونج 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 ما بعرف. سحور؟ هي شو لونها؟ بيضة. شو لونها؟ بيضة. طب وقف وقف، شو لونها؟ بيضة. شفت شيء انا هونيك. وين؟ هونيك في شيء ابيض. لك وين؟ ورا ظهرك. شيء. لك طلع هون اصبعي وين؟ لك هي هي. هي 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 بالورينا، هاتي ايديك. هي هي. هي، قومي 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 يا قلبي، حبيبتي. هذا توم توم ساهور. الكل أذيه. بسرعة بسرعة يلا. جيبها جيبها لهون. السريع، لازم ناخذها على المستشفى بأسرع وقت. يلا يلا خلينا نطلع، خلينا نطلع. Tung Tung Sahur. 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 بسرعة بسرعة على سيارة الشرطة يا حمادة يوم. ايه ايه، على السيارة الكبيرة مش الصغيرة. توم توم سحور عم برعبنا. معقولة؟ شو رأيك أنت؟ ما بعرف، ما أنا معك، ما بعرف شو بعرفني إذا مرعبنا ولا. قلبي صارت عبدي، لازم ناخذهم على طب يلا خلينا ناخذها على السيارة الكبيرة، على السيارة الكبيرة روح. بسرعة تعال. محل ما حطينا اللون الأحمر. ايه ايه. هديك ما عادش تسعى لأنه. على السريع على السريع. يلا يلا. يلا. يلا يلا صوت على السيارة، افتح السيارة، افتح السيارة. يلا يلا طلعها طلعها. سكر سكر. الوضع كثير خطير، لازم ناخذهم كلياتهم على المستشفى. يلا. يا الله. شو شفت؟ Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur.